حوادث. نعم. لكن لما يقسم مثلا اني احبك، اللي يكبر على الكلمه دي يبقى لا عقل ولا عواطف، ده الذات بقى، ده شغل الايه؟ الذات. طب ونحبه ليه؟ لانك جئت على مرادي فيما اخترت فيه. انا خالقك مختار، تؤمن او تكفر انت حر، تطيع او تعصي انت حر. نعم. ولكنك فضلت ما لك من حريه الاختيار على مرادي ما لا يرادع. الله. يبقى احبك ولا ما احبكش. الله. نعم. وانت قادر على ان تعصيني. نعم. الا محبتني. الله. يبقى احبك. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع ضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي
ليس كمثلي شيء وهو السميع البصير.